لعشاق الخريب الحر الاصيل بن الشريف. انتما بن الشريف السفيفه البلدية، راه الورده في الغوز ولونهم صفر بارد، يعني صفر ماشي مغلوق، راه لونهم زوين صفر. تلميط طويل الاول راه ما فيهش لاستيك، كاين 4 متر من الطرف للطرف. التلميط الثاني 2 متر و80 زائد 90 سنتيم ديال الزيادة هي 3 متر و70. التلميط الثالث 2.5، التلميط الرابع 2.5، التلميط الخامس 2.20، معاهم 18 مخده. الخده ديالهم هما ديال 70 غير هما طوال تقريبا شي كدا و70 فيهم، ومعاهم 8 د المساند بالتكرير د العقدة، مجموع ما بين المخاد والمساند 26. اللي بغاهم 0641 67 33 95، الارسال لجميع المدن. شوفوا الظهر ديالو كله صقلي، هذا راه بن الشريف الاصيلي. نتوما شوف ما شاء الله، شوف السفيفه كي دايرة، راكم عارفين الخريب الاصيلي كاين غير في القديم. اللي بغاهم 0641 67 33 95. هانتوما راه فيه الورده في الغوز. اللي بغاهم مرحبا، 100,000 مرحبا، والارسال لجميع المدن.